Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Les Délices de Fedwa. Aujourd'hui, je partage avec vous la recette de Choubakia, un gâteau en miel traditionnel bien parfumé qu'on trouve spécialement sur les tables marocaines durant le mois sacré du Ramadan. Découvrons la recette ensemble. السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاع لاباس. معكم فدوى من قناه شهيوات فدوى لي ديليس فدوى. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الوصفه نتاع الشباكيه اللي طلبوها مني بزاف الاخوات، بما ان رمضان قرب والشباكيه كما كتعرفوا كتكون كاع ما كاينش شي طابله مغربيه ما كتكونش فيها محطوطه الشباكيه. غادي نديرها معكم بطريقه جد سهله وبسيطه، مقادير سهله. خليكم معايا، فرجه ممتعه. Alors pour les ingrédients, j'aurai à avoir besoin de 500 g de farine blanche, une cuillère à soupe de graines d'anis et fenouil, moulu et tamisé, une demi-cuillère de la gomme arabique, une petite cuillère du cannelle, un petit peu de la levure boulangère, une demi-cuillère de la levure chimique, 4 g, un petit peu du noix de muscade, 50 g de graines d'amandes moulues avec la peau et 50 g de graines de sésame moulues. 50 g, c'est à peu près un demi-verre. J'aurai à avoir besoin aussi une pincée du sel. Pour les ingrédients liquides, ici j'ai un jaune d'œuf, 2 cuillères à soupe de vinaigre, 2 cuillères à soupe d'eau de fleur d'oranger, un demi-verre de beurre fondu noisette, un demi-verre d'huile de tournesol. J'ai encore un petit peu du safran dilué dans l'eau qui est tiède et selon le mélange. Dans un plat, je mélange les ingrédients secs. Après, je rajoute les ingrédients liquides, sauf l'eau. Et je sable bien ma pâte pour faire pénétrer le grain. غادي نشد واحد القصعه وغادي ندير فيها نص كيلو نتاع الدقيق الابيض ولا فورس ومعلقه كبيره نتاع الزرارع. انا هنا عندي الزرارع مخلطين، تقدري ديري غير حبه حلاوه والنافع. الزرارع اللي كندير دائما في الكيك يكونوا مطحونين مزيان ومغربلين، وعندي نص معلقه نتاع المسكر الحره حتى هي تكون مغربله، وعندي معلقه صغيره نتاع القهوه حتى هي تكون مغربله، وعندي شويه نتاع الخميره المعجونه، خميره حبيبات عفوا ماشي المعجونه ديال الخبز، غير شويه على راس المعلقه، يعني غير حبيبات كما لاحظتوا معايا، راهم غير شويه، راه ما كنكثرش. هذه بالنسبه اللي غادي تخدم الشباكيه ديالها غادي تخدمها وطيبها في نفس النهار. الا كنتي غادي تبيتيها من الاحسن ما ديريش كاع الخماره. من بعد كنزيد عليهم معلقه صغيره، نص معلقه تاع خميره الحلويات، غير 4 غرام، غير نص معلقه، وشويه نتاع النوا د ميسكاد، الكوزه غير شويه، وعندي 50 غرام ولا نص كاس نتاع اللوز مطحون بالقشره ديالو، يكون مطحون مزيان حتى يولي عجينه. عندي نص كاس تاع اللوز ونص كاس نتاع الزنجلان، يكونوا مطحونين مزيان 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 حتى كيوليو عجينه، واللوز نخليوه بالقشره ديالو صافي. وعندي شويه ديال الملح. في الاول كندير المقادير الناشفه كنخلطها مع بعضياتها مزيان، وكنزيد عليها المقادير الاخرى الليكيد من غير الماء هو اللي كنخليه في التالي صافي. نبقى نبسس هذا الشيء مزيان مزيان كما كتشوفوا، كنبسس مزيان باش ندخل فيه دوك العناصر، نبسس مزيان. ابخي غادي نبقى نزيد الماء ونعجن. وبالنسبه للمبتدئات اللي خافوا انهم تكون صعيبه عليهم في الخدمه، ما يديروش كاع نص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال الزبده، ديروا غير كاس لا ربع، يعني كاس ما عامرش بين الزيت والزبده. والزبده خصك تكوني طيبتيها، خصها طيب مزيان حتى تنشف كاع من داك الماء ديالها، يعني كتولي نوازيت، خصها طيب مزيان. شديها ديريها في الكسرونه، ديريها فوق النار وخليها طيب تطبخ مزيان حتى كيولي لونها قهوي، باش كاع داك الماء اللي كيكون فيها كيتبخر. دونك غير كاس قل ربع ديال الزيت والزبده. وبالنسبه للصفر البيضاء حنا كنديروا الصفر البيضاء كامل، حيت هو اللي كيعطي التعليكه للشباكيه ديالنا، هو مهم بزاف. انا كنفضل دائما انني نديرو، كيعطي واحد التعليكه خاصه للشباكيه صافي. ومن بعد من غادي نكمل يعني نبسس هذا الشيء مزيان، غادي نبدا نعجن. كما كتشوفوا المره راني درت فيه زعفران، من الاحسن يكون زعفران الشعره. انا هنا ما عنديش زعفران الشعره، درت غير الزعفران العادي اللي كنطيبوا به.
درتو في الماء، بقيت كنزيد غير شويه بشويه وكنجمع. ما نحاولوا اننا ما نزيدوش الماء في الاول بزاف حيت العجينه خصها تبقى قاصحه. دونك غادي نبقى نزيد غير شويه بشويه ونعجن هكا، ونحاول انني ما نعجنهاش بزاف حيت الا تعجنت بزاف راها كتنشف. غادي نخليها قاصحه ونحاول انني غير نجمعها وصافي. Ensuite, j'ajoute l'eau petit à petit et je pétris énergiquement pour obtenir une pâte homogène mais pas assez longtemps car la pâte risque de sécher. Il est possible d'ajouter de l'eau ou un peu de farine en fonction de la consistance de votre pâte. صافي غادي نبقى نجمع هكا العجينه ديالي كما كتشوفوا، نجمعها مزيان تتجمع لي مليح وما نعجنهاش بزاف كما قلت لكم باش ما تنشفش. وبالنسبه للماء ما عطيتكمش العبار نيشان، المهم انا قولي درت فيها واحد جوج كيسان ديال العنبه بنفس الكاس اللي عبرت به، حيت داكشي كيبقى على حسب النوعيه تاع الدقيق، حيت كاين الدقيق اللي كيشرب والدقيق اللي ما كيشربش. هذاك الشيء الماء كتبقاو تزيدوا غير شويه بشويه حتى كيتجمع لكم العجينه وتبقى قاصحه. Partager la pâte en boules moyennes et de taille égale et couvrir d'un plastique. صافي كنشد لاباط ديالي كنقسمها للكواور هكا يكونوا كاع متساويين، ونديرهم دي بتي بودان بحال هكا وكنديرهم كاع في واحد الميكا، نحطهم كاملين في واحد الميكا. عاد غادي نبقى نجبد وحده بوحده نسرحها بالمدلك ونطويها على 4 ونقلع لها داك الزايد اللي كيكون في الاطراف، عاد نحطها في البلاطو. Je prends une boule de pâte et ensuite j'étale avec le rouleau à pâtisserie. Comme vous voyez, je la plie en 4. Après, j'enlève le surplus pour que ma pâte soit bien rectangulaire. Après avoir fini toute ma pâte, je la pose dans un plateau et je le recouvre avec le film alimentaire. صافي غادي نبقى غاديه بهاد الطريقه كامله حتى نكمل لاباط كامله اللي عندي. وخصها من نجي نسرحها خصها تكون رقيقه، نسرحها مزيان عاد نطوي على 4 ونقلع هذوك الحواف صافي ونديرها في البلاطو ديالي ونغطيها. Je commence par le premier morceau de pâte, j'étale avec le rouleau à pâtisserie. Après je la passe dans la machine à pâte au niveau 2, après 4, après 6. صافي غادي نبدا بالمرسول الاول ديال العجينه ديالي اللي ديجا كنا درناها مربعات وحطيناها في البلاطو. غادي نشد الدلاك غادي نسرحها مزيان ونفوتها في الماشينه ديالي، نفوتها في النيفو 2 ونعاود لها في 4 ونعاود في 6. كنفوتوها على مراحل باش نتفاداو ان العجينه تقطع لينا. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش هذه الماشينه تاع التورق معليش ماشي مشكل، غادي يسرحوها مزيان بالدلاك وصافي. المهم ان لاباط نتاع الشباكيه خصها تكون رقيقه، شحال ما كانت رقيقه شحال ما جاتنا مجعبه وجاتنا مورقه من الداخل وجات زوينه. Il existe plusieurs méthodes de façonnage de shibakiya. Je vous délivre celle la plus connue et la plus appréciée. كما كتعرفوا الطرق ديال التشباك كاينه بزاف، كل وحده كتشبك كل وحده وكتدير الورده ديالها. اليوم انا غادي نوريكم واحد الطريقه زوينه بزاف للتشباك، سهله وكتجي الورده ديالنا باينه وكتجي زوينه بزاف. صافي غادي نخدم بهذاك المول نتاع الشباكيه اللي خرج، غادي نخدمو به. اللي ما عندهاش داك المول غادي تخدم بالجراره ماشي مشكل. مهم هذا المول كيسهل علينا بزاف الطبيع، يعني كنطبعوا بزاف ديال العجينه في نفس الوقت، ويعني كيجيب لنا المربعات متقاربين. هذا هو المول صافي وغادي نطبع. Après je marque à l'aide d'un moule spécial pour la shibakiya et je prends le. صافي نشد هذاك المول ونفوتو على العجينه ديالي كامل، كيعطينا دوك المربعات. كنقلعو هذاك الشريط اللي كيكون مع الجناب، ودوك المربعات اللي بحال كاينين شي مربعات كيترشموا لنا غير النص، ما كترشمناش كاع المربع، كنقلعوهم كنحاولوا نقادوه. Après je prends le premier lanière, je le pose sur le troisième comme vous voyez. Ensuite je prends les deux, donc le premier et le troisième, et je les pose sur le cinquième.
Après, j'appuie sur les deux coins opposés, comme vous voyez. Pour les coller, il est important de bien les souder au risque que ça se détache. Puis tirer un peu le premier lanière et le cinquième et j'appuie sur les côtés. On obtient comme un rose qu'il faut manipuler délicatement. صافي كما كتشوفوا غادي نشد مربع الاول كندير الشريط الاول كنخلي الزوج وكنحطو على الثالث هكا كما كتشوفوا مقلوب. ابخي ندير الاول والثالث ونحطهم على الخامس ما مقلوبش هكا كما كتشوفوا. كنشد هذوك القنات كنجبدهم وهذوك لي دو كوان كنلصقهم صافي كنحطها فوق سطح العمل وكنسقدها هكا وكنوطى على الجوانب باش تشكل ليا ورده. صافي كتجي هكا. كنحاول انني نحلها من الداخل. شحال ما حليتها من الداخل مزيان شحال ما انها الورده ديالي كتجي باينه وكتجي محلوله. ملي كنديرها في الزيت نرميها في الزيت كتحل. شحال ما خلينا لها مساحه يعني انها جات عريضه من الداخل شحال ما انها لقات فين تحل من تكون في الزيت. Et pour les personnes qui n'ont pas ce moule, vous pouvez la faire à l'aide d'une roulette dentellée. Égalisez les bords de manière à avoir un carré. Dans chaque carré, faisez 4 langues, incisions parallèles, sans toucher les côtés du carré, de manière à obtenir 5 lanières. Plongez les spekias dans le bain d'huile, bien chaud mais pas fumant. Faites-les dorer des deux côtés, égouttez-les, puis trempez-les dans du miel froid. Et il faut faire les retourner délicatement, ensuite égoutter et décorer avec des graines de sésame. صافي غادي نطيب الزلابيه ديالي في الزيت يكون حامي ما ترموهاش في زيت بارد. من بعد غادي نستقطرها ونديرها في العسل كما كتشوفوا نخليها 10 دقائق في العسل عاد نقلعها. Et voilà le résultat final de ma chipakia. Elle est croustillante, très très bonne. J'espère que vous allez l'essayer. Avec ça, on arrive à la fin de la vidéo. N'hésitez pas à liker, commenter et à vous abonner. On se retrouve bientôt pour d'autres recettes. Bye bye. صافي هذا هو الشكل النهائي نتاع الزلابيه ديالنا. شوفوا راها كتجي رائعه كتجي محمره وجات على شكل ورده. جات هشيشه ورطبه ومعلكه في نفس الوقت ومجعبه. نتمنى ان الفيديو ديالي ينال اعجابكم ويكون فات خفيف ظريف على قلوبكم. وكالعاده الى عجبكم خليو لي بزاف ديال لي لايك اللي كتفرحني ولي كومونتير. دمتم سالمين. السلام عليكم.